dhiisuun ni danda'ama beeku. أي أستاذنا قد دي فمي جراتك شمران قرأت ففاي بسم الله الرحمن الرحيم. إيقلتين مكارب بيتين. باب صلاة الخصوف. باب صلاة أدون جدير مدات. باب أدون جدير موت خصوف ودات. باب صلاة سببان أدون خصوف تاتر راد بني. أدون جدير خصوف تين. إفدب صلاة أكم صلاة وان جومر لا لجي. عن سالم بن خوات سالم بن خوات عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صالحين كن نما صلاة الراهي نبي ربيتي ولين نما صلاة الراهي أي الأنصاري تابعي مشهور سمع جماعة من أصحابه نما صلاة الراهي نمني الراودي نما نبي ولين صلاة الراهي أي يوم ذات الرقاع ويا فتوما مرتين سازن ويا دولا صاحبة أي يتاني بوتوسن فبوتوتورا فأفته التوج إلى مميلين مرته ممرتن سن صلاة الخوف صلاة صدان موجين تاير صلاة الراي أن طائفة جمعان تكا صلت معه نبي ولين صلاة وطائفة توني تكا جمعان تكا وجاه العدو قول دري أدويت الأبد فصلى بالذين معه نبي والرئيس والإنجيل والجن صلاة ركعة ركعاتك كصلاة ثم ثبت إيغنا تاين سمت تر نبين أكما تاين ستي ثم ثبت إيغنا نرقى قائما دابتا حالتين نرقى لباخي دابتين ستي تر وأتموا لأنفسهم جرقون قيسا ولين صلاة كل لبما إساني تبقوتة ثم انصرفوا إيغنا غرقلنيت فصفوا صفي قدن وجاه العدو فولدر دوت صفي قدن جمعان درا خنججو جبابنا سران دي بكنا من دي وجاءت الطائفة الأخرى جمعان تاني دفته فصلى بهم الركعات ركعات كتي التي بقيت إساهفت سن إسانين إذن صلاة ثم ثبت جالسا إيغنا تايات هيدي تري وأتموا لأنفسهم لبوا إسانيتيف إسان إسرقات قبوت تنججو ثم سلم بهم إيغنا إسانين سلامت مي سورة إسيتنا الذي بين سنيمة كلمة وصومتنين كران نبي ربي تتدو زبنا نبي ربي صلاة صدا صلاتين سن توني تك نبي وجين صلاة هدتت نبي ولين صلاة ركعة تك جدي نبي نسانين صلاة ركعة لما فاتي بالقوة نبي بنمتي حفيت إسان ركعة كتيزن إفما ركعة كتيزاني أبتسن ركعة لما صلاة وانتي إفما تقول تدنيت سلامتا بافتني غرا دويرا اچ deebi'an ummanni reebun salaatin qaadawwii dura jiran sun dhufaniiti nabitti hidhataniit nabi rakaa tokko jara kanaanii salaatee teessumatti hafe akkasitti jarri kunis ifumaa lafaa ka'anii rakaa tokkicha itti guuttatanii nabiin jara boodaa kanaan salaammate ifana fakkaata akka kanatti qonomri أمنيفا متفق عليه الرولي قلال وهذا لفظ مسلمين قل لفظ مسلم صفة صلاة صلاة الراتو كوي سخن هدو لنيني ووقع في المعرفة كتاب معرفة جمع خيزة ترجمة لابن منده ابن منده يفكنته عن صالح بن خوات سالم بن خوات الرا عن أبيه أبا ذات الرا خندوسو akka kanatti argamee jira jedhe ayyee sifa lamaffaa laalama
وعن ابن عمر قال ابن عمر قال نجي غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي تولين دولي قبل نجد قرب الداغن فوازين العدو عدوتي فولة ديبنت فصففناهم صفيقوني صفيقوني قرب دوي كتا دوي كده جيني أتوني فولة ديبنت فولة ديبن عدويرتي فولة ديبني فصففناهم إذانيب صفيقوني وقام رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي ندبته يصلي بنا خنون صلاة هالتين فقامت طائفة معه جمعا تك نبي ولين دبته وأقبلت طائفة على العدو جمعا تكمو إلى درت رجلته وركع بمن معه نبي روك جلبا قبت نما يساول ينجروا وجين تنين جلبا قبت وسجد سجدتين إيغنا سجود لما نبي سجود جزء جلبا قبتيني نبي ورئيس أول ينجروا خنا سجود لما سجودون ثم انصرفوا جرقوا نزل فاخاني ثم صلاة الجراني قرقلا مكان الطائفة التي لم تصل بك جمع صلاتني صدقنيت أدوت فولدي بياني تتان وثم صلاة نيكتين قريبو ولدك فجاءوا ندفن دوا ورريب صلاة ذن فركع بهم ركعة ركوع تكو جرى خناني صلاة يجون جلبك قبتين جلبك قبناتك وسجدني سجودين سجدتين سجود لما سلم إيغنا نبي سلامته فقام كل واحد منهم تكون توتكان الراتاتيتو جمع لمن الراتاتيتو فركع لنفسه ركعة تك لبو زانيتيف ركع جلبة قبتني وسجد سجدتين هندي ثاني سجود لما سجودني يجي أيه أما سورة كنا يوهم نبينا عليه الصلاة والسلام جماعة كان صلاة هدته صلاة هدتين أمو توني تكغرت لا تأتي غرقلتي جرى كان نبي عليه الصلاة والسلام ورئيس هوا جنجر جلبة قبته سجود لما سجودين سجود لما جزيني سجودون أسمى صلاة دي سنيتم وسمى صلاة نيكتين صلاة يرول لا تني دندم بك جماعة خاني سندكني ورن صلاتني سندكني أدوي سندورة دابتن ورّي ريبون صلاة سنفت نبي صلاة هددني نبي ركعات كيسانين دلبك بده سجود لما سجودين أكثر لمن سجود لما سجودين التيات كره ثم سلم إيجنا نبي سلامته إيجنا نبي سلامته بودا فقام كل واحد منهم شفت تقو إسان الراته تو فركا لنفسي لبو إساني ديف جلبك أبتن جلبك أبنادك وسجد سجدتين هندي إسان الراته تو سجود تك تك متى إساني ديف سجودنيت أكد صلاة ركعة لما لما قلت تنينيجي سيفا لما فارغ متفق عليه الرولي قال وهذا لفظ البخاري ون لفظ البخاري بابني صلاة خوفي كن تكون نمدي بنما نمني يوبا ينتين ستة أبنس نمتا حديث ملامين كنا تبقى إن شاء الله تبقى راحتين أي جزاكم الله خيرا ربي يسر عجالة أستاذنا. أي دكتورة برنجستا. أي